مرحبا وكيف الحال؟ وكل عام وانتم بخير ونعاد علينا وعليكم شهر رمضان بالصحة والعافية. ردا على مقولة شو بيقدر الصايم ياكل في رمضان؟ أنا بحكي لك شو بيقدر ياكل الوجبة وما عليها وما تحتها وما فوقها والقادم والآتي والسابق منها، إذا بياكل نشويات. إذا أنت من الناس اللي حضرت الفيديو قبل شهر إنه كيف تخسر 10 كيلو في رمضان وما سمعت النصيحة إنه إذا بدك تخسر برمضان لازم قبل بشهر تبلش، فأنت فاتك شهر كامل كان ممكن تخسر فيه 6 ل 7 كيلو وتكمل زيهم في رمضان. حلقتنا لليوم رح نحكي عن كيف أنت تلتزم بخطوات بسيطة عشان تضمن خسارة وزنك في رمضان اللي بيكون فيه الصيام فيه إجباري علي وعليك، والصيام المتقطع فيه هو عبادة، فبصفي تركيزك بس على الساعتين 3 اللي ممكن تاكل فيها في وقت الأكل والباقي صيام. في حلقتنا اليوم حنحكي عن كل ما يتعلق بهذه النصائح الستة أو السبعة. بس بداية الحلقة اكتب لي بالتعليقات، هل أنت بدأت بالحمية قبل رمضان بشهر لما نزل هداك الفيديو، ولا أنت من الناس اللي بتسوف واللي سوفت من هداك الفيديو حتسوف اليوم حتسوف بكرة وحيضلوا حلمك في حياتك تخسر وزنك من اليوم إلى ما بعد 10-15 سنة؟ نصيحتي بلش من اليوم حتى تلاقي لك حلم تاني غير حلم نزول الوزن اللي صار لك سنوات بتحلم فيه، ولكن عبثا تحاول. راجعين أكيد بعد الفاصل. فعشان هيك في بداية حلقتنا لليوم جيب معك فنجان قهوة سادة حتى نشربها وإحنا بنسجل كل التفاصيل أو أنت عمالك بتسبح، وفطارا شهيا لكل الصائمين. أول موضوع بدنا نحكي فيه إنه قديش الناس عمالها بتنسى فوائد هذا الشهر العظيم خوفا من الزيادة بالوزن والسمنة، خصوصا أصحاب الأوزان العالية. يعني شهر رمضان هو من الأشهر المباركة لأنه أنت عمالك بتعمل فيه أصعب أنواع الصيام اللي هو الصيام الجاف، اللي هو بشكل 3 أو 4 أضعاف قوة الصيام العادي، فالمتوقع أنه تنزل بالوزن أسرع من الأيام العادية في السنة. لكن لأنه أنت بتصير تتشهون على كل أنواع الحلويات اللي بتتذكرها واللي ما بتتذكرها، فمن المضمون دائما لكل الناس اللي عندهم زيادة وزن ومقاومة أنسولين أنك تزيد من 5 ل 3 كيلو في رمضان. ودائما شوف ميزانك زيد عليه 3 كيلو إذا أنت بدك تاكل على هواك في رمضان في أحسن الأحوال. رغم أنه إحنا بنصوم 12% من السنة، يعني عم نصوم شهر رمضان وبنصوم اثنين وخميس ونصوم بقية النوافل اللي بنعملها، إلا أنه عالم العربي مليان بمقاومة الأنسولين والسكري، وهذا بسبب الممارسات الخاطئة اللي بتتضخم وبتزداد بشهر رمضان. سألت أي واحد ليش ما بتقدر تلتزم برمضان، بقول لك بكل بساطة أنا بخاف من العزايم، وعشان تتخلص من مشكلة العزايم حاعطيك الحل خلال الحلقة. عزايم رمضان بتكون مدججة بالحلويات، لكن برضو فيها لحوم وسلطات وشوربات، فحنخليك تستغني من إشي وتبدله بإشي تاني. ممتاز رمضان جدا لصحة الإنسان، ففي رمضان أنت بتدخل بالحالة الكيتونية، فمعناته في استشفاء للجهاز العصبي بشكل عام. ممتاز جدا شهر رمضان لتنظيف الأمعاء والقولون، فالقولون بنظف نفسه وبتخلص من السموم اللي فيه أثناء فترات الصيام، لأنك أنت عم تقعد جزء كبير من الوقت ما عمالك بتاكل. ممتاز جدا شهر رمضان لتقليل مقاومة الأنسولين، فهو ممتاز لأي حدا بده يفكر يولش وقف أدويته من أدوية السكري، بالذات لما صار له فترة عماله بيلتزم بهذه الحمية لعلاج مرض السكري. وكذلك اللي بيعملوا عند الكيتو عشان يقللوا الضغط أو تكيس المبايض، هو شهر ممتاز جدا من العيار الثقيل. ممتاز جدا لخسارة الوزن، وهذا بديهي لأنه أنت لما بتكون صايم بيرتفع هرمون النمو، وارتفاع هرمون النمو حيؤدي بكل بساطة أنك أنت تحرق الدهون الموجودة في دهونك وتتخلص منها من خلال تحويلها إلى طاقة وأجسام كيتونية بشكل مباشر أثناء فترات الصيام. عشان ما نطول عليكم خلينا نبلش بأهم 7 توصيات حتى تضمن أنك تخسر وزن في رمضان. أول هاي التوصيات هي أنك أنت تاخذ الوزن والمقاسات في بداية رمضان. إذا أنت ما تجرأت تاخذ وزنك اليوم ومقاساتك اليوم صباحا بالملابس الداخلية بعد ما تروح على الحمام، يعني بأقل أوضاعك وزنا، فأنت ما رح تلتزم أساسا برمضان. لأنه حتى تقدر تعرف أنه أنت حققت نتيجة أو لا، لازم تكون أنت بكل بساطة عارف وين بديت وعارف لوين بدك تنتهي، أو عارف أنك لما انتهيت حققت نتائج. فإذا أنت من الناس اللي لا أنا على الملابس أو أنا أكيد رح أنزل، أو أنت ما بدك تلتزم أساسا، فروح خد وزن حالك بميزانك
وما تختزل نتائجك بالميزان، حط المقاسات موجودة كمان. الشغلة اللي بعدها انك لازم تعمل اشي ينشطك، انه انت تعمل مجهود في رمضان. ما بدك انت تكون عنوان رمضان لخسارة الوزن هو الحرمان. اكيد اللي بده ينزل بوزنه ما لازم ياكل زي اللي بده يثبت وزنه، يعني ما مش من العدل انه اللي ملتزم بصحته دائما وزنه ثابت ياكل نفس الشخص اللي بده ينزل بالوزن 10 و20 كيلو. لكن عشان تزيد الاشياء اللي انت تعملها حتى ما تكون في معظم حميتك حرمان، مارس الرياضة والمشي، بانك تمشي بعد الفطور او قبل الفطور او بعد التراويح. كل ما كان في مشي اكثر في رجيمك في رمضان، كل ما كان في نشاط اكثر، كل ما انت حسيت انه انت مش بس بتحرم حالك وبتعمل مجهود، هذا المجهود عم تعمل عطاء لجسمك بدل ما تحرمه. الشغلة الثالثة، وجبة السحور ما بصير يكون فيها اي نوع من انواع النشويات. وجبة اصلا هدفها انك انت تصحى، ولما بتصحى عمالك بتتعبد، فليش تدمر صحتك وعافيتك وترفع السكر عندك في دمك وانت عمالك بتعمل وانت عم تاخذ وجبة الفطور اللي اصلا اذا انت عمالك بتسهر طول الليل وانت بتستناها، السكر بكون عندك عالي كثير مبالغ فيه بسبب السهر. بعدها اكيد نحل موضوع مشكلة العزايم عندك في رمضان. كل الناس بتخاف من عزايم رمضان. إذا بدك تحل مشكلة عزايم رمضان، بتخلي يوم التوزين الثاني بعد أول يوم برمضان كل أسبوع يكون بعد يوم عزيمة. يعني أنت بتكون عارف إن توزينك بكرة وأنت رايح اليوم على عزيمة، فبتكون حريص على إنك مش تحرم حالك، إنك تاكل وتشبع من أزكى اللي موجود في الأكل، لكن من الخيارات اللي بتفيد مصلحتك، وإنه ميزانك يكون نازل في اليوم اللي وراه. حتى لو خايف من احتباس السوائل، بنوزن اليوم بعد العزيمة بيوم وبعدها بيومين، فبتكون ضامن انك انت نازل وزنك برمضان. اذا انت بدك كل يوم تروح فيه على عزيمة او كل عزيمة تروح فيها تاكل ما لذ وطاب، فانسى موضوع انك تنزل في رمضان، وانسى انك تثبت وزنك في رمضان، لانه اكيد وزنك بعد رمضان حيزيد من 3 إلى 5 كيلو، لانه عندك اساسا مقاومة انسولين. اما النصيحة الخامسة المتعلقة بالحلويات، حلويات الكيتو كلها صارت موجودة، واخر الفيديو راح احط لكم وصفة القطايف تبعت رمضان المعمولة من طحين اللوز اللي هي كيتو. اول اشي اذا بدك تاكل انت هذه الحلويات كل يوم في رمضان، فانت حتى لو كانت كيتونية ما راح تخسر وزن، لانه الحلويات الكيتونية سعراتها عالية، وبالتالي انت ما راح تنزل ولا جرام، فخليها من 2 ل3 في الاسبوع. والحلويات العادية اذا انت من الناس الضعيف ورح تاكل حلويات عادية، فاختزلها ل2 في الشهر، يعني في نص رمضان بتكافئ فيها نفسك، وفي اخر رمضان قبل العيد. الشغلة الثالثة انه لو انت دخلت نكهة الحلو من خلال التمر، تمرة واحدة ما بتطلعك من الكيتو في رمضان، وركز على انك انت تمارس الرياضة وتاكل اكل زاكي، حنحكي بتفاصيله كمان شوي. وهون بنوصل ايش احنا لازم ناكل في رمضان حتى ننزل فيه بالوزن. معظم الاكل اللي بنحط على سفرنا في رمضان مسموح لك في الحمية الكيتونية وبخليك تنزل بالوزن، واذا ما كنت في كيتو بتكون لو كارب مع الصيام الطويل والجاف اللي بنصومه تنزل فيه بالوزن. يعني كل انواع اللحوم مسموحة لك، وخلي نحكي انه مقاس او وزن اللحوم بعد طبخها من 250 ل 300 جرام حتكون كافية انها تشبعك وتقضي عليك. وقتها بنقول ايش بده يقدر ياكل الصايم في رمضان. حناخد صحن شوربة كبير نفتتح فيه وجبة الافطار، وهذه الشوربة ممكن تكون من اي نوع شوربة بخطر على بالك، طالما انه هذه الشوربة لا تحتوي على نشا، ما فيها شوفان، ما فيها قمح، ما فيها منتجات العجين. يعني البقوليات بشكل عام مسموحة في رمضان، يعني عم نحكي عن عدس، عم نحكي عن فول، فاصوليا، لوبيا، بامية بالطماطم. كل هاي الشوربات لما بتاخذ صحن منها ما بتؤدي إلى ثبات وزنك. بعد ما تخلص هاي الصحن ممكن تاخذ حبة التمر، أو تخلي حبة التمر بعد الأكل أو قبل الشوربة بربع ساعة، هذا خيارك. بعدين تنتقل انت على صحن سلطة كبير، تنتقل بعديه على اللحم، وبتنهي بصحن سلطة. ضروري انك انت لما توقف صيامك او توقف اكلك في رمضان، انه ما تكون انت واصل لمرحلة من الانتفاخ اللي ما تقدر فيها تتنفس، لانه اذا صار عندك نفخة وامساك، الامساك هو بحد ذاته بثبت وزنك وبمنع نزوله كمان. بخصوص العصائر، اكيد ما تاخذ عصائرك مع الاكل، لانك لما تشرب العصير مع الاكل بتمنع عملية الهضم كما يجب، فبتخلي العصير اللي بدك تاخده في رمضان بعد نهاية الوجبة بمن ساعة إلى ساعتين.
عصائرك ممكن تكون عصائر رمضانية زي التمر الهندي، وحط عليه محلي، عرق السوس، الخروب، ممكن تاخذ الليمون والنعنع، ممكن تاخذ المياه الغازية وتحط عليها شوية فراولة، عصير افوكادو مع ليمون وفراولة. هاي كلها خيارات ممكن تختارها. فما تطلع لي عصير المانجا وتقول لي ليش مش قادر اشرب عصير مانجا. انت عندك زيادة بالوزن وعليك دين، فلازم تسده. بنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات ايش من هاي النصائح انت بدك تسوي، وهل انت ناوي تخسر وزن ولا تزيد برمضان؟ والأهم من هيك، كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله يكون شهر خير علينا وعليكم، وبشوفكم بالحلقات القادمة. وأكيد بنهاية حلقتنا لليوم إذا شفتوا المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإحنا في شهر الخير وزكاة العلم نشره. ما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس، والأهم أنك بتقدر تنضموا لإعلام الراعي على الفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، وتقدروا تتابعوني بالإنستغرام والسناب شات والتيك توك. بشوفكم بالحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.